كان كيف أقضي يومي وقد قضيتم يومكم بالأمس ما شاء الله جمعكم وكان ذلك اليوم يوم العطلة. ها ماذا يقول هذا الطالب؟ الثاني هو كيف أقضي يومي، والثالث هو كيف هو مدرسة. صحيح؟ والآن هذا نحن نذهب من المدرسة إلى القرية. أين؟ من المدرسة إلى القرية. قريتي، كيف هي قريتي؟ كيف هي محل وقوعها؟ وكيف فيها الأنهار والملاعب والزراعة والخضروات والفواكه واللبن وغير ذلك من الأشياء التي تكون في القرية موجودة. فاليوم نحن نبحث عن تلك الأشياء الرئيسية. صحيح؟ فكتبنا ها هنا عن الأول النسبة إلى القرية. من أين أنا؟ فنحن نقول حينما أنت تكون من القرية، أنت تسكن في القرية، فأنت تقول هكذا: أنا قروي وأنا ريفي. ريفي كلي ديهاتي بانديوالا في خارجنا يوم أنا ريفي وأنا قروي. فهذا هو النسبة. الياء يكون للنسبة، نسبة إلى أي شيء؟ إلى القرية. فأنت من القرية فتقول أنا ريفي وأنا قروي. صحيح؟ وهذه القرية أين تقع هذه القرية؟ فتقع هذه القرية بين الأشجار وبين الحقول الخضرية وبين الأنهار. صحيح؟ وبين المياه وبين الجبال الكبيرة الجليلة الشامخة، الجبال الشامخة وبين الأشجار الشامخة. تعرفون الجبال الشامخة؟ ऊंचे पहाड़ों के बीच में ये गांव जो है वो पड़ता है. The أنهار the نهرون پمنسکی the ابو پمنسکی دا زمان داخل شده اغا موجود ہے. فكيف تقولون؟ فهذه القرية تقع بين الأشجار الشامخة وبين الحقول وبين الجبال الشامخة وبين الأنهار وبين المياه وبين الخضروات وبين البساتين. نباقون بمنسكي أولئك خستما هول دالتا. هناك بيئة جميلة. فهذا هو محل وقوعها. فيها الأنهار في هذه القرية، الأنهار الطويلة، الأنهار الكبيرة ما شاء الله. أنهار فيها بيئة، فيها مياه صافية شافية وجميلة جدا. والملاعب، هل ها هنا في هذه القرية توجد الملاعب أم لا؟ الميادين فيها يوجد ملاعب. تعرفون؟ ملعب كيلو كميدان، ميادين جمع ميدان. ففي هذه القرية توجد الملاعب والميادين. نحن نلعب في تلك الملاعب ونحن نلعب في تلك الميادين. الطلاب يذهبون أو أصحاب القرية يذهبون إلى تلك الملاعب وإلى تلك الميادين، وهناك يلعبون أي شيء. يلعبون أي شيء: كريكت، كرة القدم، كرة اليد وغير ذلك من اللعبات. ففي تلك القرية الملاعب الحمد لله. وهناك الزراعة أيضا يوجد. والدي وصاحب زرع ومزارع، يقال له مزارع. لا زميدار مزارع كي زميدار أو تويت على نسبات على قبل كل طرف تكين وكل كأكثر أغاسي شيء زميدار. إنه بياوا يا والدي هو مزارع، فوالد دني رور بدي كترور دني سر بدي. إنه أخي هو مزارع، عمي هو مزارع، خالي هو مزارع. هو يزرع في الحقول كل يوم ويأتي من الحقول في الليلة ويستريح. وفي الزراعة هناك في الحقول خضروات. تعرفون؟ سبزيان بيكري. يزرع أبي أو أخي أو عمي أو خالي في هذه الحقول الخضروات. أي شيء؟ الفصول بالخضروات. وهكذا فيها الفواكه واللبن أو بساتين الفواكه. هناك يوجد في تلك القرية بساتين، حقول البساتين. يا بساتين في تلك البساتين أشجار، وأشجار الفواكه مختلفة. مثلا نسوس بكير، نسوس تفاح. ده تسمور شيء. شوغر. برتقال. في هذه المناطق كثيرا ما يوجد فيها بستان البرتقال وبستان الفواكه. لا فيها نعم مو زائد. التفاح يوجد والبرتقال يوجد. صحيح؟
فنحن نذهب إلى تلك البساتين ناكل منها الفواكه، لكن بإذن من؟ بإذن صاحب البستان. يعني لا ناكل حراما، لا ناكل حراما، لذا بدون إذن صاحب البستان أكل الفواكه حرام، لا يجوز. لذا نحن أولا نستأذن ونأخذ الإجازة والإذن من صاحب البستان ونأكل تلك الفواكه، صحيح؟ وبعد ذلك في تلك القرية، كيف هي قرية؟ هل هي ملوث بالهواء النقي أم غير نقي؟ فلا، هواء تلك القرية نقي جدا وصاف شفاف، وبيئتها أيضا هكذا. يعني بيئة هذه القرية جميلة جدا، صحيح؟ البيئة تعرفون ماحول، صحيح؟ ماحول هواءهم سفالة، ماحولهم سفالة. فهواؤها وبيئتها جميلة جدا، وهكذا هي صافية ونقية جدا، صحيح؟ نقي صاف شفاف بالكل خالص. وأنا أحب هذه القرية. هل تحب قريتكم؟ نعم، أنا أحب قريتي. ولماذا؟ أنا أحب قريتي لأن هواءها صافي، لأن كل شيء يوجد في هذه القرية ما لا يوجد في غير القرية. ما معنى في غير القرية؟ في المدينة. أي شيء؟ في شيء؟ نعم، في المدينة. يعني توجد في هذه القرية ما لا توجد في المدينة، لأن هواء المدينة ملوث. أي شيء؟ ملوث بالغبارات المختلفة، ملوث بالغبارات المختلفة. الإنسان يبرز في المدينة ما لا يبرز في القرية، صحيح؟ لأن هواءها صافي. فالخضروات لا توجد في المدينة، يعني الخضروات والبساتين فواكه لا توجد في أي شيء في المدينة، صحيح؟ يعني توجد لكن لا تكون بأنفسها، يأتي الناس من الخارج، يأتي الناس بها من الخارج من القرى، صحيح؟ فهناك في القرية توجد الفواكه وفي المدينة لا توجد هذا. وهكذا نحن نشرب اللبن في القرية، نشرب اللبن الصافي في القرية. أنت تحلب هذا اللبن من أي شيء؟ من زرع البقرات. أحيانا تذهب وتشرب هذا اللبن من زرع البقر هكذا، صحيح؟ أحيانا. وهذا لا يوجد في المدينة. فلذا أنا أحب مدينتي وقريتي، ولا أحب السكون في أي شيء في المدينة، صحيح؟ فهذا هو درسي وبحثي عن القرية، وأنتم تلقون الضوء على هذه الأشياء، وواحد يقوم الآن ويلقي الضوء على هذه الأشياء، الأفكار الرئيسية 9. من يقوم الآن؟ يقوم واحد؟ قم يا ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قريتي في المعيار، وهو واقع في الجنبون، ومع قريتي الأنهار جميل وجيد، وهناك الميادين والملاعب. نحن نذهب إلى الميادين وهناك نلعب. وفي قريتي الزراعة، وأخي وعمي يذهب إلى الزراعة للزراعة، وهناك للمزرعة، وهناك خضروات جميلة وحسين، وفواكه صفاف وجميل. ومع قريتي اللبن لذيذ، وهواء قريتي صفاف، والبيئة جميل. أنا أحب للقرية بهذا الوجه. في قريتي هواء صاف وفواكه والأنهار، وهذه الأشياء لا توجد في المدينة. ما شاء الله ما شاء الله، هذا جيد، صحيح. واحد آخر يلقي الضوء على هذه الأشياء. إذا هناك بسم الله الرحمن الرحيم. اسم قريتي بلوس، وهي تقع بقرب الميار. فيها أشجار مثمرة، وهكذا الملاعب الكبيرة نحن نلعب فيه بعد العصر، وهكذا فيه الفواكه والخضروات ينبت هناك
في المزارع الكبيرة. هناك الناس يجتهدون في أمورهم كل يوم، هو يعمل في المزارع، وهكذا في البيئة والهواء صافية جميلة لذيذة. وهكذا أنا أحب قريتي لأن كنت مسافرا بعد السفر. الناس يحب القرية، وهكذا قريتي تقع في أحسن الموازع، لأن هناك ليس الازدحام وليس هذا هو أتى من نفسه أجل ازدحام. أين فيها الازدحام؟ هكذا تأتون الألباب من أنفسكم. واصل؟ ليس الازدواج. وهكذا الهواء الصافي، وفي المزارع وفي الشوارع الكبيرة في كل قرية وفي كل حي شوارع كبيرة. صحيح. واحد في أنهار نهر جمل، نهر في واحد آخر. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي المية أدير الفوقاني من يندرة عندي فاين. محل وقوعنا وقعته في الدير الفوقاني. الأنهار ليس موجود في القرية. الملاعب موجود كثيرة في القرية. الزراعة موجود كثيرة في القرية. الخضروات موجودة في القرية كثيرا وجميلا. الفواكه موجود كثيرا في قريتي، واللبن والبقر كثيرة في قريتي.